السلام عليكم، معكم بريس فاطمه، مصممة ازياء، خياطة تقليدية وعصريه. اسم المحل ديالي سميتو خياطة قفطان الاميرة لبرياس فاطمه. كنخيط تنبات باليد، الخدمة ديال المعلم. هادو هما المنتوج ديالي اللي عرضت في المعرض مراكش، المعرض الوطني. هذا قفطان مخيط حتى هو باليد، الثوب ديال ال brocart منبت بالاحجار كريمه. هذه الطرز ديال الغرزه القديم اللي ولينا دابا كنشتغلوا الخدمة ديال المعلم والعقيدات. عندنا هذه الرنده بالرقيق، كنخدموها بخدمة رقيقه بالخيط على شعره، وحتى هي مطلوبه، كيتقال وكتجي رقيقه، كتجي مزيانه. هذا الطرز الرباطي حتى هو منبت، خدمة ديال المعلم. هذه الخدمة ديال المعلم، حتى هي الخدمة ديال المعلم والزواقه ديال المعلم باليد، حتى هي بالرقيق على شعره. دابا حنا كنتعمدوا نخدموا الخدمة fine لحقاش هي اللي مطلوبه. وان شاء الله يا ربي كنحاولوا نديروا اكثر ما في جهدنا باش نكونوا عند حسن الظن ديال ال client اللي كيبغونا نشتغلوا معاهم واللي يحشمنا. شكرا.